هاك عيني هاك. ايش سعرها؟ 5000. 5000؟ ايه. يابا يابا، غرام المخدرات عندي ارخص من 5000. اي يابا، شلون عيني؟ ليش المخدرات مو اغلى لازم؟ لا، رخصناها على مود الكل يشم، وبعدين من الكل يشم نغليها ونربح. اعوذ بالله منكم.